السلام عليكم أصدقائي الطلبة. إذا غادي نحاولوا دائما أننا نكملوا مع لو جروب سيميتريك وبالضبط مع لي ترانسبوزيسيون. كنا شفنا في لي فيديو اللي دازو شفنا شنو هو لا ديفينيسيون ديال ترانسبوزيسيون. الوغ نديرو فقط ان بتي رابيل. مثلا إلا خديت مثلا لو جروب سيميتريك باغ اكزومبل اس 4، دونك هذا هو لو جروب سيميتريك، وغادي ناخذ واحد لا بيرميتاسيون كي ابارتيان ا اس 4، ان بيرميتاسيون دو اس 4 باغ اكزومبل سيغما. دونك هاد لا بيرميتاسيون ديالي كنمثلوها بهكا بحال هاد لو طابلو. دونك 1 2 3 4 مزيان. فوالا لا بيرميتاسيون. باغ اكزومبل غادي نقولوا ليماج دو 1 سي 1، ليماج دو 2 سي 4، 3 سي 3، ليماج دو 4 سي 2. الوغ هادي كتسمى اون ترانسبوزيسيون. هاد سيغما كتسمى اون ترانسبوزيسيون، كنرمزو لها بالضو. علاش ترانسبوزيسيون؟ باسكو شنو كتلاحظوا؟ ليماج ديال 1 هي واحد كيبقى نفسو، ليماج ديال 3 بقات نفسها. عندك جوج ديال الحوايج، عندك جوج تشونجات بالكاتر والكاتر تشونجات بالدو. دونك جوج بدلناها بالربعه والربعه بدلناها بجوج. اذا فكنكتب هنايا دو كاتر صافي. باسكو فهاد لابليكاسيون هادي ولا فهاد لا بيرميتاسيون nous avons échangé 2 par 4. ça veut dire l'image ديال 2 هي 4 والإيماج ديال 4 هي 2. هادي كتسمى هاد سيغما هادي كتسمى اون ترانسبوزيسيون échangeant 2 et 4 صافي. علاش؟ باسكو شنو كتلاحظوا؟ 2 de 4 ديال من ديال 2 ليماج ديال 2 ليماج ديال 2 باسكو هاد الطو هي سيغما دونك سي 4. وعندك ليماج دو 4 ديال من ليماج ديال 4. شنو هي ليماج ديال 4؟ سي 2. الا خديت اي عنصر من غير جوج وربعه فليماج ديالو باغ لا ترانسبوزيسيون كتبقى نفسها. دونك هادي هي لا ترانسبوزيسيون. بطبيعه الحال كنرمزوا لها بهاد الطريقه هادي ولا بهاد الطريقه هادي دو 4. الوغ في لا ترانسبوزيسيون كيما قلنا، فملي كنقول لك انا لا ترانسبوزيسيون ايشونجون 2 اي 4 اللي كنرمزوا لها بهكا وبيان هكا، فكيعني بانه ليماج ديال 2 سي 4، ليماج ديال 4 سي 2، وليماج ديال اي عنصر من غير جوج و4 فكيبقى نفسه. اي فوالا لا ترانسبوزيسيون. الان شوفوا معايا مزيان. بطبيعه الحال كيما قلنا هاد لا بيرميتاسيون شو سميناها؟ سي اون بيرميتاسيون كي ايشونج 2 و 4. دونك سي اون ترانسبوزيسيون échangeant 2 et 4. مزيان. بغيت دابا نعرف اشنو هي لانفيرس ديال هاد لا ترانسبوزيسيون 2 4 اللي كنرمزو لها بموان 1. شكون هي؟ بطبيعه الحال بما ان هاد لا ترانسبوزيسيون سي اون بيرميتاسيون دو اس 4، الوغ حتى لو سيميتريك ديال هذا كيتسمى لو سيميتريك سي اون بيرميتاسيون دو اس 4 باسكو اس 4 سي ان جروب. بما ان ان جروب اي اليمون كينتمي ل اس 4 يعني سافو دير اي بيرميتاسيون كتنتمي ل اس 4 فعندها واحد لانفيرس اللي غنرمز له. مثلا الا كانت عندك سيغما لانفيرس هو سيغما موان زان. دونك انا عندي طو هنا ندير طو موان زان. الوغ حتى طو موان زان اللي هو لو سيميتريك دو طو بور لا لوا رو appartient à S4. دونك appartient à S4. دونك غنديرو هنا 1 2 3 4. الوغ شوف معايا مزيان. ليماج ديال واحد هي واحد. دابا نديرو العكس. ليماج ديال يعني طو موان زان ديال واحد هي واحد غتبقى نفسها. طو ديال جوج هي 4. الوغ طو موان زان ديال 4 غتكون جوج. طو موان زان ديال 4 غتكون جوج صافي. الان عندي طو ديال 3 سي 3. دونك طو موان زان ديال 3 سي 3 صافي. طو ديال 4 سي 2. دونك طو موان زان دو 2 سي 4. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا باللي طو de 4 هاد لا ترانسبوزيسيون ايغال طو موان 1 de 4 بقات نفسها. الوغ la transposition et l'inverse de cette transposition, ça veut dire le symétrique راهم نفس l'application, نفس la permutation. Donc chaque transposition de S4 et la transposition يعني la permutation réciproque, هذه كتسمى la permutation réciproque بجوج بهم متساويين. دونك نشوفوا دابا هاد الخاصيه. دونك سوا ان سوبيريور ايكال ا 2 يعني غادي ناخذ واحد لو جروب سيميتريك. غادي ناخذ واحد لو جروب سيميتريك اس ان رو افيك ان سوبيريور ايكال ا 2 يعني المينيموم هو اس 2 اس 2 اس 3 اس 4 الى اخره. الوغ لي ترانسبوزيسيون دو ان يعني يعني لي ترانسبوزيسيون ديال هاد لو جروب اس ان engendre اس ان.
Alors, les transpositions de Sn engendrent Sn. شنو المعنى ديالها؟ Autrement dit, ça veut dire toute permutation de Sn est décomposable d'au moins une façon en un produit de transposition. انا نشرحكم شنو المعنى ديال هذه الكتابه. بمعنى الا خديت واحد لو جروب Sn، هذا هو داك لو جروب Sn اللي فيه لا لوا او. بطبيعه الحال هذا الجروب فيه دي ترانسبوزيسيون. مثلا واحد لا ترانسبوزيسيون انا نسميها طو واحد، وحده سميتها طو جوج، الى اخره، دي ترانسبوزيسيون الى اخره، طو ان، اي فوالا. وعندي دوطخ بيرميتاسيون، وحده غنسميها سيغما، وحده غو، الى اخره. دونك مثلا الا خدينا هاد سيغما، دونك فوالا هادي شنو كتساوي؟ كيقول لك باللي اي بيرميتاسيون اي ديكومبوزابل دو موان اون فاسون ان برودوي دو ترانسبوزيسيون. يعني شاك بيرميتاسيون ديال اس ان تقدر تكتبها على شكل كومبوزي ديال ترانسبوزيسيون. تقدر تكون مثلا مثال تكون هي واحد لا ترانسبوزيسيون طو واحد رو طو جوج رو طو ثلاثه مثلا. هذه غادي تسمى مثلا لا فاسون الاولى. قال لك على الاقل واحد الطريقه ممكن تكون هاد سيغما نفسها نفس لا بيرميتاسيون، ونقدر نكتبها بطريقه اخرى. نقدر نلقاها على شكل واحد طو بريم واحد رو طو بريم جوج رو طو بريم ثلاثه رو طو بريم 4 الى اخره. فوالا. دونك انا سيغما لقيتها على شكل هكا افيك طو واحد طو جوج طو ثلاثه، سو سون دي ترانسبوزيسيون ديال اس ان. دونك شكون هي سيغما؟ سيغما هي الكومبوزي ديال هاد لي ترانسبوزيسيون. الوغ كنقولوا باللي سيغما اي ديكومبوزابل، درت لها لا ديكومبوزيسيون اون برودوي. حنا شنو قلنا في الفيديو اللي داز، او في الفيديو اللي دازو، قلنا ملي كنقول انا غو كنقول هاد الكتابه هادي تقدر تكتب طو واحد رو طو جوج رو طو ثلاثه، وتقدر تكتب طو واحد طو جوج طو ثلاثه. غيهضروا بحال اللي كنرمزوا له بلا ملتيبليكاسيون. الوغ انت ملي غتشوف طو 1 طو 2 طو 3 فغتفهم باللي هي طو 1 رو طو جوج رو طو ثلاثه. الوغ سيغما في هذه الحاله شنو درت لها؟ درت لها لا ديكومبوزيسيون، بحال اللي فككت على شكل اياش، على شكل البرودوي ديالاش ديال طو واحد وطو جوج وطو ثلاثه. وطو واحد وطو جوج وطو ثلاثه كيتسماو دي ترانسبوزيسيون. الوغ هاد ديكومبوزيسيون ولا هاد التفكيك ديال سيغما على شكل دي ترانسبوزيسيون، الوغ على الاقل اون فاسون. مثلا الا شفت انا هاد المثال اللي خديت، فخديت سيغما على شكل لا فاسون الاولى، وكتبت سيغما بطريقه اخرى افيك هادو حتى هما دي ترانسبوزيسيون ديال اس ان. فوالا. الوغ chaque permutation de Sn يمكن لي ندير لا ديكومبوزيسيون على شكل دي ترانسبوزيسيون. ولكن شنو قالوا لي؟ دو موا اون فاسون. يعني تقدر تلقى سيغما، تقدر تلقاها تكتب على شكل واحد لو برودوي ديال دي ترانسبوزيسيون، تلقاها على شكل مره جوج ثلاثه الى اخره. صافي. دونك هذا هو المعنى. بطبيعه الحال هذه الخاصيه هذه فيمكننا نبرهنوا عليها. اذا انا ما غاديش نبرهن عليها في هذا الفيديو لان شويه طويله. بطبيعه الحال انا غادي الا بغيتوني نبرهن على هذه الخاصيه هذه فقط خليوها لي في خانه التعليقات بانكم باغي لا ديمونستراسيون، وانا ان شاء الله غنديرها في فيديو وغادي نبرهن عليها. فقط كملاحظه، فانا شخصيا كنامن بانه باش نقراو الرياضيات مزيان ونكونوا دي ماتيماتيسيان مزيانين اقل في واحد النيفو اللي هو مزيان، خصنا نتعلموا لي ديمونستراسيون. راه الديمونستراسيون في المات، يعني انت ملي كدير لا ديمونستراسيون على داك الخاصيات، انا مأكد وميقن ما عمرك غتندم. لانه علاش؟ ملي كتبرهن على الخاصيات فانت في ذاك البرهانه انت كتقول شحال من مره كتقول ايوا انا ما عندي ما ندير بداك البرهانه، ما غاديش احتاجها في التمارين مثلا. غتقول انا خصني غير الخاصيات نعرفهم ونفهم هاد الخاصيه علاش طالعه وهادي علاش طالعه باش نخدم لي زيكزيرسيس. ولكن داك الديمونستراسيون راه كيعلموك لي ميثود ديال الديمونستراسيون، كيعلموك كيفاش تفكر، كيفاش تكون ماتيماتيسيان. واللي كيكون كيديمونطري مزيان هاد الخاصيات فاكيد انه غادي يكون احسن من واحد ما ديمونطراش. علاش؟ اول حاجه غادي يستافد من دي ميثود ديال الخدمه. ثاني حاجه يقدر كاين شي حوايج كما كيقولوا ما وراء الخاصيه، شي حوايج كيكونوا مكاشين واخا انت كتفهمهم، هذاك اللي كيدير الديمونستراسيون كيستطيع يوصل ليهم. دونك فهاد الديمونستراسيون مهمه بزاف، وكنوصيكم بها. الا بغيتو تكونوا دي ماتيماتيسيان ديروا لي ديمونستراسيون. دونك الا بغيتو الديمونستراسيون ديال هذه فان شاء الله في واحد الفيديو نديرها خاصه بهاد الخاصيه هذه. الوغ الان غادي ندوزو واحد لا ميثود براتيك كيفاش انني غادي ناخذ واحد سيغما واحد لا بيرميتاسيون. شنو بغيت ندير انا هاد لا بيرميتاسيون؟ بغيت ندير لا ديكومبوزيسيون اون ان برودوي دو ترانسبوزيسيون. الوغ كيفاش غنلقى هاد لا ديكومبوزيسيون؟ الوغ انا خديت واحد ليكزومبل ديال واحد لا بيرميتاسيون سيغما دو اي 8.
بطبيعه الحال اس 8 لان عندك هنا من 1 حتى ل 8. بغيت ندير لا ديكومبوزيسيون. الوغ كيفاش غادي ندير لا ديكومبوزيسيون؟ دونك شوفوا معايا مزيان الميثود براتيك. شنو غادي نكتب؟ غنعاود نكتب هاد لا لين الاولى، دونك من 1 حتى ل 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. شنو كاين تحت منهم؟ كاينه ليماج ديال واحد هي 6، ليماج ديال 2 3، دونك 7 4 8 1 5 2. كنجي كندير واحد الفليش غير هكا. شكون هي هذه؟ هذه هي سيغما. صافي، هذه هي سيغما. تري بيان. دابا شوفوا معايا مزيان شنو غادي ندير. غادي نحاول نرتبهم. دابا هنايا هادو اللي لتحت ما كنهتمش بالسطر الاول، كنمشي نشوف هاد السطر الثاني، هادو بحال اللي ما مرتبينش. انا بغيت نردم بحال هكا، يعني هاد الثمانيه اللي جايه هنا خاصها تجي هنا، السبعه خاصها تجي هنا، السته خاصها تجي هنا، الخمسه، الربعه، ثلاثه، جوج، الواحد، باش يرجعوا بحال السطر الاول. دونك شنو غادي ندير؟ انا الثمانيه خصني نجيبها لهنا، ولكن لو بروبليم ديالي الثمانيه كاينه بلاصتها جوج. دونك شنو غادي ندير؟ غندير واحد ليشونج ما بين ماذا؟ ما بين 2 وال8. يعني ال8 غادي نجيبها بلاصه 2 وال2 غنجيبها بلاصه 8. ها انتم غادي نرجع نكتب لهنا، نرجع للسطر بلاصه هاد 2 شنو غترجع؟ 8. وبلاصه 8 غترجع 2. اما هادو ما حد يتمش، يعني 5 غتبقى 5، الان غيبقى 1، 4 غتبقى 4، 7 غتبقى 7، 3 6. الوغ شكون هما اللي درت لهم ليشونج؟ ايشونجيت الجوج مع الثمانيه. دونك كندير فلاش، هذه غنسميها لا ترانسبوزيسيون دو 8، يعني طو جوج 8. دونك دابا هذه غير براتيكمون، شوفوا معايا ميثود براتيك مزيان. دابا الثمانيه راها في بلاصتها، تري بيان. دابا الثمانيه في بلاصتها، شنو خص يكون هنا؟ الثمانيه خص تكون 7، وانت عندك الخمسه. دونك غادي نيشونجي 5 مع 7. صافي. دونك ملي غنيشونجي الثمانيه غادي تبقى ب8، الواحد غيبقى واحد، جوج هادو ما غاديش نحادي من 4، 3 6. فقط 7 غادي نجيبها لهنا، والخمسه غادي نجيبها لهنا. دونك اش من ايشونج درت؟ دونك من هنا لهنا شونجيت 5 ب 7. دونك كندير طو 2، او عفوا 5 7. متفقين؟ مزيان. دابا 6 راه في بلاصتها. دونك دابا شنو بغيت انا 6 تجي بلاصه الواحد. دونك غنيشونجي الواحد مع 6. دونك شنو غترجع 8 7. بلاصه الواحد غادي نكتب 6، وبلاصه 6 غادي نكتب الواحد. دونك هنا غادي يبقاو 2 4 5 3. دونك اش من ايشونجيت الواحد مع 6. دونك غادي نكتب طو 1 6. صافي اتفقنا. مزيان. دابا 8 7 6. دونك هادو مازالين في بلاصتهم، غادي نكتبهم 8 مزيان، 7 مزيان، 6 مزيان. خصني الخمسه تجي. دونك غنيشونجي 2 مع 5 باش نجيب 5 لبلاصه، يعني جوج. دونك هنا غتجي 5، وبلاصه 5 غترجع 2، وهنا اصلا 4، وهنا 3، وهنا 2. دونك اش من سمينا هاد ليشونج هذا؟ سميناه طون شونجيت 2 ب 5. تري بيان. الان اش من ايشونج بقى لي؟ دونك عندك 8، ها هي 8 باقا بلاصتها، 7 6 5 4 راه مستفين. عندك جوج وثلاثه، خصني بلاصه جوج تجي 3. دونك غنيشونجي 2 مع 3. بلاصه 2 غترجع 3، وبلاصه 3 غترجع 2، وهنا 1. دونك شنو ايشونجيت طو 2 3. الوغ شوفوا معايا مزيان. بعد ما وصلت هذه النتيجه، شوف معايا، هاني استطعت نرتب. مرتبت من 1 حتى ل 8، مرتب هي 1 2 3 4 الى اخره حتى ل 8. الوغ نسطر هنايا غير باش نكتبو. دونك شنو غادي نكتبو؟ الوغ شوف معايا مزيان الطريقه، او شنو غادي نكتب يعني دابا. دونك غادي نبداو من الاسفل غير باش نفهمو. سميت هذه الاولى سميتها طو 2 4 2 3. غادي نكتب طو 2 3 رو اللي الفوق منها طو جوج 5. هذه ميثود براتيك دابا. رو طو 1 6، رو طو 5 7، رو طو 2 8، رو. وشنو بقات الفوق؟ سيغما. هادشي كيساوي ليليمون نوتر اللي كاين في الاس 8، لحقاش خدامين حنايا سيغما ابارتين ا اس 8. شكون هو ليليمون نوتر اللي كاين في الاس 8؟ هو لابليكاسيون ايدونتيك دو 1 جوسكا 8. ياك عقلتو؟ هادي شفناها في الفيديو الاول. الوغ شنو هي هاد ليدونتيتي ولا اللي كتسمى لابليكاسيون ايدونتيك من 1 ل 8؟ دونك هي هادي من 1 2 3 الى اخره حتى ل 8، بحيث ليماج ديال واحد هي واحد، ليماج ديال 2 هي 2،
ليماج ديال 3 هي 3، ليماج ديال 4 4 الى اخره، ليماج 5 5، حتى ليماج ديال 8 هي 8. هذه كتسمى لابليكاسيون ايدونتيك ديالاش من 1 حتى 8. هادشي راه كنا شفناه في الفيديو الاولى. وبالتالي هذا شنو كيتسمى ليليمون نوتر اللي كاين في الاي سويت. الا كنا مثلا لو جروب هو اس 7، فليليمون نوتر ديال لو جروب اس 7 هو لابليكاسيون ايدونتيك من 1 ل 7. يعني هي هذه من 1 حتى 7، وليماج ديال 1 1، ليماج ديال 2 2 الى اخره، حتى ليماج ديال 7 هو 7. نفس الشيء في جميع ديال لي جروب. دونك انا هي هاد لابليكاسيون لابليكاسيون ايدونتيك من 1 ل 8 اللي سميتها هي ليليمون نوتر، انا غنرمز لها باو صافي. دونك انا غادي نكتب او. الوغ شكون هي او؟ او هي هذه، هي انا سميتها او. عوض ما نكتب اي دي من 1 حتى 8 كتبت او فقط صافي. دونك هي هذه. دابا حنا اش كنقلبوا على سيغما. حنا لوبجيكتيف ديالنا بغينا نلقاو لا ديكومبوزيسيون ديال سيغما. الوغ شوف معايا مزيان. انت عندك سيغما شنو كاين حداها؟ كاين حداها هادشي، انا نديرو بين قوسين. هادشي خصو ما يبقاش هنا، بحال اللي خصو يطير باش تبقى لي سيغما بوحدها صافي. الوغ ملي كتبغي انت تحيد هذاك، بطبيعه الحال هاد لا لوا هذا، هاد لا لوا هذا راه كنعرفوا باللي اس ان اي ان جروب بوغ هاد لا لوا، هاد لا لوا غو صافي. الوغ كنضرب كنزيد، عفوا ماشي كنضرب، زعما كنزيد لو سيميتريك. الا بغيت تحيد هذا من هنا خصك تزيدو لو سيميتريك ديالو هنا. مثلا عندك سيغما، سيغما رو رو ايكال مثلا واحد سيغما بريم. انت بغيت تحيد هاد سيغما من هنا، دونك شنو غادي تزيد؟ غادي تزيد يعني لانفيرس ديالها، لانفيرس ديالها اللي هي سيغما موان زان. دونك غادي دير رو سيغما موان زان. بطبيعه الحال الواغو اسوسياتيف، يعني يمكن لك دير اقواس هنا. دونك الا زدت هنا سيغما موان زان، هنا خصك تزيد سيغما موان زان رو سيغما. سيغما موان زان رو سيغما كتعطيك هي ليليمون نوتر اللي انا رمزت له باو. هو بطبيعه الحال ما سميتوش او، سميتو لابليكاسيون ايدونتيك. هاد او هي لابليكاسيون ايدونتيك. دونك هذا بحال اللي غادي يمشي، غتبقى او او رو رو هي رو ديما ليليمون نوتر الكومبوزي ديالو مع رو، دونك غتبقى رو، غتبقى في الاخير رو كتساوي سيغما موان زان رو سيغما بريم. فوالا دونك دابا غنزيدو لو سيميتريك. دونك هذا كامل اللي سطرت عليه، الا زدنا له لو سيميتريك ديالو هنايا فهاد الشيء غادي يطير. شنو غادي تبقى؟ غتبقى سيغما. سيغما شنو كتساوي هذا فين زدناه؟ لو سيميتريك ديالو زدناه اغوش. الوغ حتى هذاك لو سيميتريك غتزيدو اغوش ديال او. دونك شكون هو لو سيميتريك ديال هذا؟ غادي نكتبو هنايا اغوش ديال او، صافي غنكتبو طو 2 3 رو طو 2 5 رو طو 1 6. نتمنى تكونوا فهمتوني شنو قصدت. طو 5 7 رو طو 2 8. هادشي اونتر بارونتيز موان، هذا هو لو سيميتري. رو بطبيعه الحال او، بطبيعه الحال بما ان او هو ليليمون نوتر، فهذا رو مع هذا غادي يبقى غير هذا بوحدو. دونك سيغما كتساوي هادشي موان زان. شنو هو هادشي موان زان؟ دونك نعاود نكتب هذا طو 2 3 رو طو 2 5 رو طو 1 6 رو طو 5 6 7 رو طو 2 8 موان زان. الوغ هادشي شنو كيساوي؟ حنا شنو كنعرفو على لا لواغو؟ لا لواغو ايت اسوسياتيف، ياك؟ لا لواغو ايت اسوسياتيف وادمي كاين، ويعني بطبيعه الحال لو جروب ديالنا اللي هو اي سويت، اي سويت ادمي ان اليمون نوتر بوغ. حنا كنا شفنا في لو كور لاجيبر في الاول، قلنا ملي كيكون عندك واحد لا لوا او، عندك واحد لونسومبل او، واحد لا لوا ايطوال، الا كان ايطوال ايت اسوسياتيف و او ادمي ان اليمون نوتر بوغ ايطوال نسميه مثلا او، فاذا كان اكس سيميتريزابل و ايغريك سيميتريزابل، يعني اكس عنده، غناخذ واحد اكس كينتمي لاو وايغريك كينتمي لاو، سي اكس عنده واحد لو سيميتريك و ايغريك عنده ان سيميتريك، يعني بجوج بهم سيميتريزابل. الوغ حتى اكس ايطوال ايغريك سيميتريزابل. وشنو هو لو سيميتريك ديال اكس ايطوال ايغريك؟ كندير له موان زان، كنبدا من هنا من التالي، كدير ايغريك موان زان ايطوال اكس موان زان. الوغ هادشي فوقاش كنديرو هاد الخاصيه؟ خاص يكون لا لوا ايطوال ايت اسوسياتيف، وخاص يكون او ادمي ان اليمون نوتر اللي هو او. اصلا حنا خدامين في الاي سويت، المجموعه او هي اي سويت، ولا لوا ديالي ايطوال هو غو. كي داير غو راه اسوسياتيف، و اي سويت ادمي ان اليمون نوتر بالنسبه للغو، اليمون نوتر اللي انا رمزت له او. بمعنى شنو هو لو سيميتريك ديال هذا؟ بحال هذا الشكل ديال هذا،
غادي تبدا من هنا. دونك سيغما شنو كتساوي؟ دونك غنبدا من هنا طو جوج 8 موان 1 رو طو 5 7 موان 1 رو طو 1 6 موان 1 رو طو 2 5 موان 1 رو طو 2 3 موان 1. وفينالمون غادي نخرج سيغما. شكون هي سيغما؟ شنو هي لانفيرس ديال طو جوج 8؟ هو نفسه، قلنا الترانسبوزيسيون لانفيرس ديالها غادي يكون هو نفسه. دونك هو طو جوج 8 رو طو 5 7 رو طو 1 6 رو طو 2 5 رو طو 2 3. وهنا لقيت لا ديكومبوزيسيون ديال سيغما اياش اون برودوي دو ترانسبوزيسيون. الوغ شفتو الميثود براتيك؟ في الميثود براتيك شوف معايا مزيان، بديت هكا هكا هكا. شوفوا معايا مزيان في الميثود براتيك شنو كنا درنا. الا رجعوا غير داكشي راني مسحتو. ففي الميثود براتيك بديت كما كنتو كتشوفوا، كنت كاتب داك لي فلاش، كنت كاتب سيغما ياك، هي اللي كنت كاتبها يعني في الاول. من بعد كنت كاتب طو جوج 8 بحال هكا، طو جوج 8. ومن بعد درت فلاش، درت طو 5 7 ودرت فلاش طو 1 6 ودرت فلاش طو 2 5 ودرنا فلاش ودرنا طو 2 3. الوغ براتيكمون ملي كنديروا هاد الميثود اللي درتها انا في الاول، دونك شكون هي سيغما؟ سيغما هي هذا رو مع هذا غو مع هذا غو مع هذا غو مع هذا صافي. دونك هذه هي براتيكمون. نعاود ملي كدير داك الميثود براتيك اللي درت، داك الالغوريثم اللي تبعته انا، فدونك في هذه الحاله هذه سيغما هي طو جوج 8 رو طو 5 7 رو طو 1 6 رو طو جوج 5 رو طو 2